استقلال. خلوا المجاهدين اللي يديو 20 مليون في الشهر. حنا مازال، حنا رانا مازال في الحرب، في التقشف. حنا ملي روحت فرنسا وحنا في التقشف.